إن أمهاتنا وأخواتنا يستصرخن بصوت مقهور وإسلاما إن فلسطين أمانة في أعناقكم، وواجب المسلمين جميعا أن يهبوا لتخليصها من هذا اللغيط الممسوس الكيان الصهيوني. الله أكبر ولله الحمد. وإذا وقفتم يا شعوب العالم الإسلامي متفرجين كموقفكم هذا، فلسوف يأتي الوقت الذي ستقولون فيه كما قال القائل: أكلت يوم أكل الثور الأبيض. طبقوا قول الله سبحانه وتعالى: قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزيهم وينصركم عليهم ويشفي صدور قوم مؤمنين. قابلوا هذه الأمنيات في أرض البصرة بالخذلان والتجاهل، وإلا فلنخشى من حلول عقوبتنا ونزول بلائه. لقد فرض على الأمة أن تترك القضايا الصغرى والخلافات الجانبية وتهتم بقضية الإسلام الأولى، أولى القبلتين. أيها السادة، إن الأطفال في فلسطين أكدوا لنا بالدليل القاطع صدق كلام الله على جبن يهود وذلة يهود أنهم لا يقاتلوننا إلا في حصون أو من وراء جدر. تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى، إنهم جبناء. أوجه تحيتي إلى أطفال الحجارة وأطفال السكاكين، أبارك رمية الحجر من يد متوطئة، وفي القدس قد نطق الحجر. أنادي علماء المسلمين في جميع أنحاء العالم أن يظهروا كلمة الحق في مساجدهم، وأن يعلنوا لشعوبهم واجب إنقاذ المسجد الأقصى المبارك. اللهم نصرك الذي وعدت يا رب العالمين. آمين. اللهم حرر المسجد الأقصى. آمين. اللهم ارزقنا فيه صلاة مقبولة قبل الممات. آمين. اللهم دمر اليهود ومن يساعدهم ومن يقف معهم. اللهم حرر أرضنا. اللهم حرر أسرانا. اللهم احفظ المجاهدين والمقاومين. آمين. اللهم
آمين ومليكه وشعبه آمين وسائر بلاد المسلمين. آمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولكم مني عبد العزيز الصيف كل التحية والتقدير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تكبير.